الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. الله. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم الله. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل وفجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن